انتش حقك كذي تحاكيني من ورا خشمك؟ انا حق انتش هيك تدورين النجره؟ الله يعزك يا حصه، الله يعزك اللي خذيتي هالبايره هذه حق ولدك. لا حبيبتي انا ماني بايره. حبيبتي اصلا انا تزوجت وانا عمري 17 سنه، يعني لا انا بايره ولا طايحه بشب نفسي ولا اتسبح مره بالشهر. الخطاطيب كانوا توابير توابير قدام باب بيتنا. زين دلفي منك شويه. إيه الخطاط توابير توابير، ماني بايره عند باب بيتنا. مالت عليك هفت لايمك حتى هفت لايمك. تدري شلون؟ أنا ما راح أتجادل معك لأنك لو تشيب منتي من مستواي، وبصراحة مزاجي وايد حلو ما بي أهكره. صدنك منتي كفو حشيمة. مالت عليك وعلى حصة اللي خذتك حق ولدها.